صباح النور صديقي. الساعة شوية جاهد عندي باش لبست مرة ونص، حطيت الكاميرا غادي تصور direct. شوية جاهد اللي لازم بعد يولي برشا جاهد، خاطر نهار اليوم نهار الموعود، نهار اللي نستناو فيه بدقيقة ودرج، نهار المنتخب التونسي باش يلعب أول جولة ليه في كأس أفريقيا 2025 في المغرب، والماتش الأول باش يكون في استاد الرباط. يعني ريت بالتعب نتاع صفر تونس كازا وكازا الرباط، نحب نكملوا بفرحة. ما يهمنيش اللي تعبته في ال déplacement هذا، ما يهمنيش، لازم يوفى من بعد الماتش فرحة بين فرحة البونتوات الساعة وفرحة الربح من بعد الماتش. أول حاجة قبل déplacement كازا الرباط وقبل déplacement الاستاد، فطور يرحم والديك، لازمني ساعة نفهم روحي، نحل عينيا مليح مليح، ومن بعد يعمل الله في الباقي. يسترك يسترك يرحم والديك، تونسي هاي عايش خويا الغالي وبيك اكثر. ساعة ديما يفرحوا بينا، عرفتي اللي يقول لك تونسي وتلقاه الضحكة منا déjà تشوف فرحوا بيا، ان شاء الله ما نطيحش، لا ما ناخوش ال risque، ما ناخوش ال risque، الفرحة اللي فرحة يا ربي لا عمل عليك، هكا هكا خير، هكا نقرب خير. لازمني نذوقها الساعة من بعد نقول لك شنو هي. انت شنو اما بنينو يا خويا، بارك الله فيك ويرحم والديك، تشكر يرحم والديك. باهي فيسا فيسا شاورما لحم، عندك هنا خضرة فريت، وزيد يجيبوا لك معاه خبز باش انت كانك مخماخ ولا كان هذايا مش شبعكش، وكا تعمل منه سندويتشات باش تشبع اكثر. كمل عدي يسالك برا. يسالك برا. يا بابا. صوت الشبح. الحمد لله وصلنا لكازا، ميت بالتعب، ما نكذبش عليكم. déplacement كان صعيب، ساعة تونس كازا، من بعد كازا الرباط، والرباط مطر وبرد، وواحد تنفخ وساقي ما عادش حاس بهم من كثرة ما تنفخ. وماتش، اول ماتش للمنتخب التونسي وعقده للمنتخب التونسي، يعني stress، يعني غير هذا الكل وغير التعب déplacement وغير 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 وغير. اما في الاخر بالربح الكل مشي، كايني ما عاش شيء، كاينو ما صار شيء. عرفت الفرحة، وخاصة عنا مدة ما ربحناش ماتش الافتتاح في كاس افريقيا، الكل ومشي. وخرجت يا ولدي بالمطر ومنفخ وبالبرد، ماني حاس شيء، فرحان شيخ نغني عامل كيف. تعب توا نرقد نقوم بعد نهارين من التعب متاع سفر تونس كازا وكازا الرباط. اما من لا ماتش من لا فرحة، اما مازال الأهم، مازلنا رانا في الخطوة الأولى ومازلنا ما عملنا شيء. راهو ماتش أوغندا صفحة تعديت عال عال تعمل كيف. مازال توا عنا ماتش نيجيريا ومن بعد ماتش تنزانيا، يعني كل ماتش وماتش، يعني مش كيما ماتش اللي حضرته تاع اوغندا، مش كيما نيجيريا بالطبيعة، يعني فنيا وتكتيكيا وحتى بدنيا. تحضيرات ماتش نيجيريا شيء اخر وتحضيرات ماتش تنزانيا شيء اخر، وان شاء الله بقدرة ربي الدور الثاني شيء اخر. يا ما اليوم اللي عشناه شيء اخر. تشوف الناس كيفاش رغم الشتاء ورغم البرد ورغم كل شيء déplac ات وجيت وحضرت بعدد كبير وغنيت وقعدت تشجع في المنتخب التونسي من الدقيقة الأولى للدقيقة 90، من رغم في أوقات معينة رغم حاجات مش واخ ما يصيرش. خلينا في الفرحة اللي هي أهم حاجة تهم بعد ماتش أوغندا، فرحة اللي كانت بالدنيا وموت، وخاصة الياس العاشوري اللي كان بالدنيا زاد الموت الثاني عالمي عالمي عالمي. الناس تفرج في التلفزة شيخت عليه، خلي عاد في استاد. الحمد لله، الحمد لله جاي ربح ان شاء الله نبنيو عليه للماتشات الجايين، وان شاء الله ربي معنا لهم الماتشات الجايين. انا كانك عليا ما عادش عندي حتى ربع طاقة، c'est batterie faible، ماذا بيا نتمد نرقد ونقوم كان من غدوة نبدا نحضر ونمنتج ونقد في الفيديو، وان شاء الله زاد فما فيديو قبل ماتش نيجيريا وفي بعد ماتش نيجيريا كيف كيف. ويلا ملتقانا كما قلت لك قبل، سواء قبل ماتش نيجيريا والا بعد ماتش نيجيريا. وعلى خير صديقي.